فتحت عينيا بالعافية على ضوء الشمس اللي داخل من الشباك. حسيت بكسل غريب في جسمي، مش قادرة أتحرك ولا أقوم من مكاني، ويمكن مش عايزة أقوم. إرادتي إن أكمل في حياتي بقت شبه معدومة. طب قولولي، وأنا إيه اللي هيشجعني إن أكمل؟ قعدت أفتكر خناقتي مع يومنا مراتي امبارح، واللي الحياة بينا بقت صعبة جدا، أو هي أصلا كانت صعبة من البداية. أصل زي ما تقولوا كده، هو دي نتيجة اللي ما اتجوزت عن حب. يا سلام لو كنت اتجوزت عبير حبيبتي، هي اللي كنت بحبها في الجامعة، لكن للأسف أهلها رفضوني عشان ظروفي ساعتها. ظروفي ما كانتش كويسة، كنت لسه شاب بيبدأ حياته، ولما ظروفي سمحت وبقيت أقدر أفتح بيت، كانت هي اتجوزت واحد غيري، وما كانش قدامي غير النوافق إن اتجوز يوم نجارتنا، عشان طبعا أراضي أمي. دايما شايفها مفروضة عليا، ما بحبهاش ومش قادر أحبها، خصوصا وإن إرادة ربنا إنها كمان يطلع عندها عيب خلقي في الرحم وما بتخلفش. يعني لا هقدر أكون سعيد كزوج، ولا حتى هقدر أكون أب. اتحركت بالعافية من على السرير، ووقفت قدام المراية وأنا بقول لنفسي: قوم يا يحيى، قوم، وراك شغل، مش هتبقى خربانة من كله. وهنا لقيت نفسي بتنهد بزهق. مصلها لما بتطبل من كله. الشغل حاجة تزهق. كنت فاكر إني هقدر أحقق نفسي بعد الكلية، بس اكتشفت إن كله بالكوسة والنفاق. كل زمايلي بيرموا عليا الشغل، ما هو أنا أصلي حمار شغل، أما هم في وقتهم كله بيقضوه في إنهم يمدحوا المدير، وفي الآخر هم اللي يترقوا ومرتباتهم تزيد، وأنا على ما تفرق. حطيت إيدي على راسي وأنا حاسس بزهق من الحياة كلها، لكن قبل ما أتحرك فوجئت بباب الأوضة بيتفتح، وبتدخل منه واحدة وشايلة في إيديها صينية فيها فطار. الأول افتكرتها يمنى، ربنا هداها وداخلة تصالحني بعد خناقة امبارح، لكن عيني وسعت لما لقيت اللي داخلة عليا هي عبير. عبير؟ ايه اللي جابها هنا؟ وازاي لابسة كده؟ وازاي أصلا سابت جوزها؟ دخلت عبير وعلى وشها ابتسامتها اللي بعشقها، وصوتها اللي عامل زي الكمانجة، وهي بتقولي: صباح الخير يا حبيبي. مرضتش أصحيك عشان ترتاح. تنحت وأنا ببص لها وقلت لها: عبير، انتي ايه اللي جابك هنا؟ وحبيبك ازاي؟ مش فاهم. حطت الصينية اللي في ايديها وقربت مني وقالت لي: طبعا حبيبي، وهي الست ليها مين غير جوزها حبيبها. قعدت احرك راسي كتير يمكن افوق. اكيد انا لسه نايم. فوق يا يحيى، فوق يا ابني، ورانا شغل. دلوقتي هصحى وهلاقي يومنا قدامي بتكشيرتها اللي بتقفل اليوم. فتحت عيني وغمضتها 10 مرات، وبرضه كانت عبير اللي واقفة قدامي. سبتها ورحت اغسل وشي يمكن افوق، لكن وانا خارج من الحمام وقفتني صور متعلقة على الحيطة، صورة زفاف ليا انا وعبير، بس كنا اصغر شوية، وصور لولاد انا معرفهمش. بصيت لها وقلت لها: مين دول؟ ضحكت وقالت لي: جرى ايه يا يحيى؟ مالك؟ دول ولادنا مريم وعلي. مريم وعلي؟ مريم وعلي مين يا حاجة؟ هو ولادنا ازاي اصلا؟ قصدك ولادك يعني من جوزك الاولاني، وانا بربيهم شفقة ولا ايه؟ بصت لي باستغراب وقالت لي: جوزي الاولاني مين؟ مالك يا يحيى؟ انا ما اتجوزتش غيرك. انت ناسي انك خطبتني بعد الكلية واتجوزنا بعدها ب2 سنين؟ اخس عليك يا حبيبي، نسيت قصة حبنا؟ لا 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 لا، كده كتير. انا هلبس واروح الشغل، وهو كفيل يفوقني من اللي انا فيه. وفعلا لبست، او بمعنى اصح هي لبستني، وفضلت تعدل لي هدومي، وانا اقول لنفسي: بص، هو حلو، بس حلو، يا رب خليه شوية. وانا نازل وماشي نده عليا واحد من هيئته، عرفت انه البواب. قال لي: يا باشمهندس، رايح فين؟ عربيتك اهي مسحتها لك وبقت فله. بصيت لقيته بيشاور على عربية حلوة قوي. قلت له: دي عربيتي انا؟ قال لي: اه يا باشمهندس. قلت لنفسي: هو انا بقيت مختلس امتى؟ ضحكت لنفسي وقلت: اهو بجملة الحلم. وركبت العربية اللي فوجئت اني بعرف اسوقها، مع اني اصلا لا عندي عربية ولا بعرف اسوق. واجيب عربية منين واللي جاي على قد اللي رايح، ما بين علاج امي وعمليات الحقن المجهري اللي كل شوية يومنا بتعملها. يومنة ايه بقى؟ انسى، انت بتحلم. رحت الشغل وانا عارف ان هو اللي هيفوقني.
طبعا هدخل ألاقي 100 ملف محطوط على مكتبي، لكن الغريبة إني لما دخلت ما لقيتش مكتبي في أوضتي. ندهت لعم حسين الفراش اللي الحمد لله طلع موجود وما اتغيرش هو كمان. قلت له: عم حسين، أمال فين المكتب بتاعي؟ شلته من الأوضة ليه؟ قال لي: سلامة النظر يا باشمهندس، مكتبك ما هو في مكانه في أوضة سيادتك. وشاولي على مكتب بعيد ومكتوب عليه اسمي. ولما دخلت ذهلت، الأوضة واسعة وكبيرة وما فيهاش غير مكتب واحد مكتوب عليه مكتب يحيى الشرقاوي مدير المشروعات. قعدت أخبط كف على كف، مدير مشروعات مين؟ ومكتب مين؟ أنا هتجنن. جريت على المدير أحاول أفهم منه، هو راجل صحيح قفيل وأنا مش بطيء ولا هو بيطقني، بس أي حد يفهمني إيه اللي بيحصل. وهناك لقيته بيبتسم لي أول ما بيشوفني وبيقول لي: أهلا يا باشمهندس. بصيت وتنحت وقلت له: أنا؟ قال لي: طبعا، هو في غيرك؟ ده أنت فخر الشركة. تنحت تاني وقلت له: أنا؟ الراجل مستغرب جدا من شكلي. بصيت له وقلت له: أنا عايز أعرف نقلته مكتبي إمتى وإزاي بقيت مدير المشروعات. الراجل بصلي بذهول وقال لي: مالك يا باشمهندس، أنت بقالك 3 سنين مدير للمشروعات، وبعدين هو مين ممكن يمسك المنصب ده غير واحد في كفاءتك واجتهادك؟ حسيت إن الدنيا بتلف بيا وأنا عمالة أردد كلام مش مفهوم. كفاءتي؟ اجتهادي؟ الراجل طبطب على كتفي وقال لي: روح النهاردة يا باشمهندس، أنت لازم ترتاح. حركت راسي من غير كلام. أنا فعلا محتاجة ارتاح، أنا مش فاهم أي حاجة. نزلت من الشركة وأنا زي تايه، مش عارف أنا مين ولا فين. هو أنا بحلم ولا اللي أنا فيه ده حقيقي؟ معقولة حياتي مع يومنا وشغلي هما اللي كانوا حلم واللي أنا عايشه دلوقتي هي الحقيقة؟ فضلت زي التايه لحد ما وصلت البيت، وهناك قابلتني عبير بابتسامتها اللي جننتني، ولقيتها بتستقبلني وبتجري عليا تحضني. قلت لنفسي: انت كنت فين من زمان يا شيخة؟ وبعدها فوجئت بالبنت والولد اللي كانوا في الصورة بيجروا عليا هما كمان وبيحضنوني حضن افتقدته، وما كنتش عارف قد ايه هو حلو. اي نعم، انا مش عارف انا خلفت الشحط والشحطة دول امتى، دول قربوا يبقوا طولي، بس مش مهم. المهم انه مبسوط بالاحساس اللي انا عايشه، وفي وسط جو جميل من الضحك والهزار ما انكرش انه شدني، لكن كمان كان جوايا خوف من الغموض والحالة اللي انا مش فاهمها. سبتهم ودخلت اوضتي وفضلت باصص في المراية وانا بكلم نفسي: يا ترى انا بحلم ولا دي حقيقة؟ وبعدها ابتسمت وكملت وقلت: هو انا زعلان ليه؟ مش ده اللي طول عمري بحلم بيه؟ عبير حبيبتي تبقى مراتي بدل يومنا اللي ما كنتش طايق العيشة معاها، وولادي اللي اتحرمت منهم، حتى شغلي انا واخد وضعي فيه. مش فاهم بقى ايه اللي مزعلك يا سي يحيى؟ ما تعيش الليلة سواء بقى حلم ولا حقيقة، أعيش وانبسط وارمي ورا ظهرك حياتك اللي فاتت. وفعلا قررت من ساعتها أعيش الحياة واستمتع بيها، وأنا مش فاهم إن كنت فعلا في حلم ولا حقيقة. المهم أنا في الحياة اللي تمنيت أعيشها. كنت سعيد جدا مع عبير اللي كانت زوجة بمعنى الكلمة. مفيش مرة شفتها وما ابتسمتش في وشي، كانت على طول بتحاول ترضيني. مش بقولكم هو ده الحب يا ناس؟ حتى ولادي تربية وأخلاق ومدارس عالية، حاجة كده تشرح القلب. كنت مستمتع جدا وانا واخد وضعي في شغلي، اخيرا قدروا كفاءتي واجتهادي ومرتبي بيزيد كل كام شهر. هي دي الحياة المثالية اللي بدور عليها من زمان. وفي يوم وانا في شغلي لقيت موبايلي بيرن باسم امي. خبطت على راسي وقلت: ايه ده؟ انا سقطتك من حساباتي يا امي، هو انت موجودة في الحياة دي؟ رديت عليها ولقيتها زعلانة مني وبتقولي: كده برضو يا يحيى؟ لا تيجي ولا تسأل عليا، لا انت ولا ولادك ومراتك؟ نسيت امك يا يحيى؟ ضحكت وقلت لها: صدقيني انا نسيت نفسي انا شخصيا، وعموما يا ست الكل ما تزعليش، النهارده انا هكون عندك. وفعلا رحت البيت امي اللي ما اتغيرش خالص، لكن لقيت صورتي انا وعبير والولاد اللي كانت متعلقه على الحيطه. وبعد ما خلصت عندها خرجت من الشقه عشان امشي، لكن وانا نازل شفت يمنى. عيني وسعت لما شفتها وما كنتش مصدق انها موجودة قدامي. حالة من الدوار حصلت لي، خصوصا لما بصت لي وقالت لي: ولحد هنا
استنوني في الجزء التاني.